بالرسمي من بوجربوع، انا من غادي من العشاش بالضبط، ونربوا العلالش ونعلفوا وتعجبنا حاجة زاد ناخذوها ونربوها. تعب، متعبة الخدمه. علفه وقرط وسروح تسرح بهم صباح وعشية. اذا كان تلقى 50% 40% فلاحه، تلقى 60% قشره. صاحبي، صلي على النبي. 1000 ولا يزيد. شو 900؟ شو 900؟ قاعد غدا يحسب لي الكيلو. لا لا، باهي باهي باهي، قدام ما يحسبك الكيلو، استحفظ روحك، استحفظ روحك. حتى 10 كيلو ما فيش. لا لا لا، ما تغلطش. عيد بتاع شنو؟ عيد بتاع dinde السنة. بتاع dinde. والله ما نخطو، والله ما. هذول ال dindon ارخص، ارزن منهم. راهو كيلو هكا ب 90 100 دينار، 90 100، معناها تقابلك تاخذ من الجزار ب 50 كيلو، تاخذ 4 كيلو لصغارك خير من تاخذ علوش يكلفوا لك 100. هاي شوف شوف الوزن. هيك هزيته، قديش فيه؟ ما فيش حتى 20 كيلو، 16، ما فيش حتى 11 كيلو لحم ولا ما. لا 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 لا. وراسه خيله فيها. ما طيحش الرزق في رزق الناس، ما تذمش ما تذمش. ولا تبخسوا. العلوش اقل شيء لا ما فيش فيه 14 كيلو. ولا تبخسوا الناس اشياءهم. انا من بالعيد من قبل ما نرزن ما رزنتش، قلت لك فيه 16 كيلو. اقل شيء 14 كيلو. على بالك العلوش اللي يجيب 100% راهو ولا لا؟ اللي مازال ما شربش الماء.